سيدنا عثمان صلى محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين. اللهم بارك وما خرحنا ولي وما طولنا إلى روح سيدنا سيدنا عثمان صلى محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين. اللهم بارك وما خرحنا ولي وما طولنا إلى روح سيدنا عثمان صلى محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح